الوفاء لا يباع ولا يشترى، بل هو طبع من سعى وجرى. ومن كان بالوفاء يغترى، فهو عطر في الحياة وفي الثرى. ولو علم من لا وفاء له ومن افترى، لكان فعل مثله إن درى. حدثت هذه القصة في العراق بمحافظة زيقار. كان يوجد هناك رجل يدعى أبو غايب يبلغ من العمر 76 سنة. عاش أبو غايب عمره كله وحيدا معزول عن الناس في بيت بسيط للغاية على ضفاف نهر الفرات، وليس لديه أي أبناء، فلم يتزوج أبو غايب سابقا. كان يعمل عسكري وتقاعد من العمل، وقامت الناس بتسميته باسم أبو غايب لأنه كان دائما غائب عن الناس. وعندما عرف أن الناس تسميه بهذا الاسم، ظل هو أيضا يعرف نفسه للناس على أنه اسمه أبو غايب إذا صادف الأمر وتكلم مع أحد. بدأت هذه القصة في عام 2005 عندما توجه أبو غايب إلى وسط البلد، وهذا على غير عادته، فهو يعيش معزولا عن الناس ولا يحتك بأحد. لكن الناس عندما تراه تعرفه جيدا وتعرف أنه انطوائي ولا يحب الكلام مع أحد. ذهب أبو غايب إلى أحد المحلات التي تبيع الموبايلات، فتعرف عليه صاحب محل الموبايلات وقال له: كيف حالك عم أبو غايب؟ كيف أقدر أن أخدمك؟ قال له: أريد أن أقوم بشراء عدد 2 موبايل، وأن يكون سعرهم بسيط، وعدد 2 شريحة اتصال، وأن تكون أرقامهم تشبه بعضهما إلى حد كبير. بالفعل قام صاحب المحل بتوفير له ما يريد بنفس المواصفات التي طلبها. قال له أبو غايب: إني لا أعرف كيف طريقة استخدام الموبايل والاتصال، أريد منك أن تعلمني كيف طريقة التعامل معه. بالفعل استجاب له صاحب المحل وجلس معه يعلمه كل شيء عن الموبايل. وبعد أن تعلم كل شيء بالموبايل، طلب أبو غايب من صاحب المحل أن يقوم بتعبئة شريحة اتصال من الذي قام بشرائهم برصيد كبير للغاية. بالفعل قام صاحب المحل بفعل ذلك أيضا، فقام أبو غايب بإعطائه حسابه كاملا. وأثناء ذلك كان يجول في خاطر صاحب المحل بعض الأسئلة، وهو أن أبو غايب يعيش معزولا عن الناس بمفرده ولا يتواصل مع أحد، فلماذا قام بشراء عدد 2 موبايل وعدد 2 شريحة اتصال بأرقام متشابهة إلى حد كبير؟ فتجرأ صاحب المحل وقال: عم أبو غايب، أريد أن أسألك سؤال إن كنت تسمح لي. قال له أبو غايب: تفضل. قال له صاحب المحل: أنت تعيش بروحك الآن وقمت بشراء عدد 2 موبايل، لماذا؟ هل ستعطيهم لأحد هدية أم ماذا؟ هنا قام بالضحك أبو غايب وقال له: قصتي طويلة جدا وأخاف أن أحكي لك وتتأثر. قال له صاحب المحل: أريد أن أشاركك أفكارك وأريد معرفة قصتك بالضبط. هنا جلس أبو غايب مرة أخرى معه بالمحل وقال له: أعطني كوب من الشاي قبل أن أبدأ سرد لك قصتي. هنا قام صاحب المحل على الفور بإحضار كوب من الشاي إلى أبو غايب وجلس بجانبه. قال له أبو غايب: قصتي بدأت قبل 50 عاما. كنت أحب امرأة حبا شديدا، وكذلك هي كانت تحبه بشدة. وفي أحد الأيام صارح أبو غايب الفتاة بأنه يريد التقدم لها. قالت له: فلتأتي لنا للتقدم لأبي على الفور. شعر بالسعادة أبو غايب وذهب إلى أمه وقال لها: يا أمي، يوجد فتاة أحبها حبا شديدا وهي أيضا كذلك، وأنا الآن توظفت وأصبحت عسكري وأقدر أن أقوم بفتح بيت. قالت له أمه: هذا يوم المنى، سأتكلم مع أبوك وسنذهب أنا وهو إلى بيت الفتاة ونتقدم لها. بالفعل وفي اليوم التالي ذهبت أم أبو غايب مع والده إلى بيت الفتاة ليتقدموا لها. وكان والد أبو غايب لديه مركب صغير ويعمل في صيد الأسماك، ووالدته تعمل في نسيج السجاد، وكان في السابق بعض المهن تستعر منها بعض الناس، وهذا كان من أكثر الأفكار الغير لائقة على الإطلاق. فعندما تقدم لطلب يد الفتاة من أهلها لولدهم أبو غايب، رفض أهل الفتاة بشدة بحجة أن مهنهم التي يعملون بها لا تناسبهم. هنا قال والد أبو غايب وأمه أن ولدهم يعمل عسكري وليس له أي علاقة بعملنا.
قال لهم والد الفتاة: هذه عاداتنا، وعذرا ما بناسبكم. قام والد ووالدة أبو غيب بالذهاب والتوجه إلى بيتهم، حيث كان ينتظرهم أبو غيب في توتر شديد. وعندما حضر الأب والأم قالوا له: هذه الفتاة ليست من نصيبك. قال لهم: لماذا؟ قالوا له: لأنهم لا يريدون أن يناسبونا بسبب المهنة التي نمتهنها. حزن أبو غيب حزنا شديدا، وتواصل مع الفتاة بعدها بعدة أيام، وقام بالالتقاء بها، وقال لها: ما تقدرين أن تتكلمين مع أهلك حتى يوافقوا على زواجي منك؟ إني أحبك كثيرا وأنت تعلمين ذلك. قالت له: ما لي أي سلطة في الكلام معهم، وما أقدر فعل أي شيء سوى أني أوعدك إني إذا ما تزوجتك ما أتزوج غيرك. فقال لها أبو غيب: وإني أوعدك إذا ما تزوجتك أنت ما أتزوج أحد غيرك، وهذا عهد بيننا. هنا تفرقوا عن بعضهما، وظل أبو غيب يوميا إذا أفرغ من عمله يذهب إلى بيت الفتاة من بعيد لعله يراها فقط. لم ييأس أبو غيب، وظل يتحدث إلى وجهاء المنطقة ليذهبوا لأهل الفتاة ومحاولة إقناعهم بالزواج منه، لكن دائما كانت تقابل كل محاولاته بالرفض من أهل الفتاة. ومع تكرار محاولات أبو غيب في إرسال الوسطاء إلى أهل الفتاة، قرر أهل الفتاة أن يقوموا بفعل شيء لكي ينتهي هذا الأمر، فقرروا أن يزوجوها أحد من أولاد عمها. وبالفعل تحدثوا لأحد أولاد عمها إذا كان لديه رغبة أن يتزوجها، فقال لهم: ومن ليس له رغبة؟ نعم أريد أن أتزوجها، ولكن هي لا تقوم بمبادلتي بنفس الشعور. قالوا له: غصبا عنها ستتزوجك. هنا ذهب الأهل إلى الفتاة وقالوا لها: مبروك، تقدم لنا ابن عمك ونحن وافقنا. قالت لهم: مستحيل، لن أتزوجه، أنا ما زلت صغيرة في العمر. قالوا: لا، ستتزوجي غصبا عنك. وبعد الضغط عليها بكل الطرق وافقت الفتاة على الزواج منه مخالفة وعدها مع أبو غيب. وعندما علم أبو غيب بخبر زواجها وأنها ذهبت إلى بيت زوجها شعر بصدمة كبيرة. دخل بعدها في حالة نفسية سيئة للغاية، فتقاعد من عمله على الفور وترك بيته الذي كان يعيش فيه، وجلس بكوخ صغير كان والده يجلس به عندما كان يقوم بالصيد من النهر، وأصبح حزينا وحيدا من وقتها. وبعد مرور 45 سنة على هذا الحال، سمع أبو غيب أن زوج حبيبته التي كان يريد الزواج منها قد مات. هنا أصبح أبو غيب في حالة سعادة لا تصدق، وردت إليه كل مشاعر الحب والعاطفة رغم تقدمهم في العمر. وبعد مدة من وفاة زوجها، قام أبو غيب بمراقبة بيت حبيبته من بعيد لمحاولة الوصول إليها، لكنها كانت تجلس بالبيت ولا تخرج منه على الإطلاق، وكانت حزينة على زوجها المتوفي، وظلت على هذا الوضع أكثر من عام. وبعد مراقبة أبو غيب طوال هذا العام لبيت حبيبته التي لا تخرج منه، ظهرت حبيبته وهي جالسة على باب البيت تطحن بعض حبوب القهوة. هنا شعر أبو غيب بسعادة لا توصف، فلم يرها منذ أعوام كثيرة. توجه إليها أبو غيب وهو ما يقدر أن يمشي من الفرحة إلى أن وصل إليها، وقال لها: كيف حالك؟ إن شاء الله بخير. قالت له: حمدا لله، حياك الله، ماذا تريد؟ قال لها: ما عرفتيني؟ قالت له: لا والله ما عرفتك، من أنت؟ قال لها: أنا أبو غيب. هنا قامت من على الكرسي في مفاجأة لها، وقالت له أبو غيب، وكانت لا تصدق نفسها من هذه المفاجأة، فقد أخذتها أمور الحياة ونست أبو غيب، وكانت لا تعلم عنه شيء. وقالت له: أنت حي؟ ظل أبو غيب يضحك لها وهي تتكلم وهو في حالة سعادة كبيرة. قال: لا أتذكرين ما هو أكثر شيء أحب في حياتي؟ قالت له: نعم أعلم، تحب الشاي. ظل يضحك أبو غيب وقال لها: أنا في هذا العمر ما أقدر ثانية أتحمل الذهاب لمراقبة بيتك كل يوم لعلي أراك، فأنا آتي إلى هنا كل يوم منذ فترة كبيرة، منذ أن علمت أن زوجك توفى الله يرحمه، إلى أن وجدتك جالسة واستطعت أن أراك، حمدا لله. قالت له: ماذا تفعل الآن في حياتك؟ وما الذي صار معك منذ أن تفرقنا؟ قال لها: أنا التزمت بالوعد والعهد الذي أعطته لك، وصحيح أنك لم توفي به، لكني علمت أن أهلك هم من أجبروك على ذلك، لكني أنا وفيت وما تزوجت. جلست حبيبته تبكي وقالت له: يا أبو غيب، هل أنت تحكي صدق أم تكذب؟
أنا انجبرت على الزواج، وبعد الزواج أصبحت مخلصة حق زوجي، ولدينا أبناء والآن هم كبار في العمر وتزوجوا وكل واحد في بيته ووظيفته، وأنا الآن أجلس في البيت لوحدي بعد أن توفى زوجي. قال لها أبو غيب: أود دائما الحديث معك، وأخاف أن آتي إلى هنا كل يوم وأتكلم معك عند الباب فيلاحظ الناس وقفتنا هذه كل يوم. فقالت له حبيبته: نحدد يوم واحد في الأسبوع تأتي إلى هنا في الوقت هذا، وستجدني جالسة عند الباب أنتظرك. شعر أبو غيب بالسعادة وقال لها: موافق، وذهب. وبالفعل ظلوا يتقابلون كل أسبوع في نفس الميعاد المتفق عليه عند الباب، يتحدثون ويتكلمون معا، وظلوا على هذا الوضع إلى ما يقارب العامين. فكل ما يريده أبو غيب هو أن يراها ويتحدث معها دائما، إلى أن أتى الوقت وقال لا سأقوم بشراء الموبايلات لكي نتحدث في أي وقت على راحتنا، لأني أصبحت بطيء الحركة بسبب التقدم في العمر وأنت كذلك. لذلك قام بشراء موبايلين وشريحتين اتصال أرقامهم متشابهة لسهولة حفظهم. هنا قال له صاحب المحل: الآن أنا فهمت سر شرائك ذلك، الله يعطيك الصحة يا أبو غيب، وأنا سعيد جدا بالاستماع إلى قصتك الجميلة. سلم عليه أبو غيب وذهب من المحل وتوجه إلى بيته على ضفاف نهر الفرات. وبين فترة وأخرى كان أبو غيب يتردد على صاحب محل الموبايلات هذا لكي يقوم بشحن رصيد له ولحبيبته على الشريحتين. وفي أحد الأيام ذهب أبو غيب إلى صاحب محل الموبايلات وقال له: يوجد شيء غريب، لا أدري موبايلي أو موبايلها أصبح لا يعمل، كلما أقوم بالاتصال عليها يقول مغلق. قال له صاحب المحل: هكذا الموبايلات تعمل وحالتها جيدة، من الممكن أن تكون المشكلة أنها قد أغلقت الموبايل بنفسها، أو الموبايل حقها لم تقوم بشحن بطاريته على الكهرباء. قال له أبو غيب: طيب كيف أصل إليها؟ قال له صاحب المحل: انتظر بعض الوقت وإن شاء الله تفتح الموبايل مرة أخرى. بالفعل ذهب أبو غيب من المحل وتوجه إلى بيته، وكان دائما يحاول الاتصال بها. وبعد ذهاب أبو غيب ظل صاحب المحل يفكر كيف يقدر أن يقوم بمساعدة أبو غيب. قام صاحب المحل بسؤال بعض الناس القريبة من بيت حبيبة أبو غيب، فعلم أنها كانت مريضة وطريحة الفراش. وبعد مرور عدة أيام وأبو غيب في انتظار، وأثناء محاولة الاتصال بها ردت عليه حبيبته. قال لها: أين أنت ولماذا موبايلك مغلق؟ قالت له: أنا مريضة وطريحة الفراش منذ أيام، وما أقدر أن أتحدث معك هذه الأيام نظرا لوجود أبنائي كلهم بالبيت عندي هذه الفترة، وإن شاء الله عندما تتحسن الأمور سأقوم بالاتصال بك. ونهت الاتصال وقامت بإغلاق الموبايل وإخفائه حتى لا يرى أبناؤها الموبايل معها، فهم يعلمون أن ليس لديها موبايل. وبعد أسبوع من هذه المكالمة حاول أبو غيب الاتصال بها، لكنه في كل محاولة يكون الموبايل مغلق. هنا ذهب أبو غيب مرة أخرى إلى صاحب محل الموبايل لمحاولة مساعدته في الاتصال. وعندما وصل أبو غيب إلى محل الموبايل كان ينتظره صاحب المحل ووجهه مختلف عن كل مرة وحزين. قام صاحب المحل باحتضان أبو غيب والترحيب به وقال له: اجلس بسوي لك شاي. هنا قال له أبو غيب: ماذا بك؟ أنت ترحب بي بطريقة غريبة على غير عادتك. قال له صاحب المحل: عفوا، إني مشتاق لك يا أبو غيب، صار لك مدة ما حضرت. قال له أبو غيب: أنا عندي مشكلة الآن، رقم حبيبتي مغلق منذ مدة وبحاول الاتصال بها لكن دون جدوى. قال له صاحب المحل: أود الحديث معك في موضوع هام آخر. قال له أبو غيب: اترك مواضيعك جانبا، والآن نود حل في هذا الأمر الذي جئتك من أجله. قال له صاحب المحل: أنت رجل مؤمن بقضاء الله وقدره وكل شيء بيد الله. قال له أبو غيب: ماذا بك؟ تحدث، قلقتني كثيرا. قال له صاحب المحل: حبيبتك توفاها الله منذ عدة أيام. سمع أبو غيب هذا الخبر ونزل عليه كالصدمة، شعر بلوخة شديدة وطاح على الأرض. حاول صاحب المحل والناس مساعدته أن يستفيق ثانية لكن دون جدوى. حملوه سريعا وتوجهوا به إلى المستشفى. وجد الأطباء أن الضغط مرتفع عنده ارتفاع هائل. وبعد وقت قليل وأثناء محاولات الأطباء في إنقاذه مات أبو غيب حزنا على حبيبته. فيا له من رجل لديه وفاء يفتقده الكثير من البشر. الوفاء لا يباع ولا يشترى، بل هو طبع من سعى وجرى، ومن كان بالوفاء يغترى فهو عطر في الحياة وفي الثرى.
ولو علم من لا وفاء له ومن افترى لكان فعل مثله إن درى. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.